سلام، ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا ملاح وتكونوا مهنيين. اليوم غادي ندير لكم بوراك بالدجاج مطحون يجي بزاف بنين. نبداو. هيا لك حبه بصل نرابوها ولا نطحنوها في الروبو، نديرو فيها 3 مغارف زيت حتى 4 كبار. انا في حق دايرة الزيت. هيا ديك حبه بصل غابي ونخلوه يتقلى جيدا مليح، قليه مليح مليح. من يتقلى مليح مليح هواليك ديري له الدجاج مطحون ولا طحنيه. هنا راني دايرة حوالي رطل. نديرو فيه فلفل الكحل قد مغرف تاع اتاي على حسب الذوق، ونديرو شوية ملح، ما نكثروش الملح خاطر غادي نديرو الفرماج، نديرو فرماج portion تاع المثلثات. هواليك قليته مليح مليح. شوفي ديري له كيما هكا، مرسيه كيما هكا حتى كاع الماء تاعو المرقه تاعو كاع تخوى، تكون حتى ينشف كاع. من ينشف وديري له كيما هكا، من ينشف ها راني وريت لكم. من ينشف درت فيه 6 حبات fromage portion تاع المثلثات. هي الفرماج على حسب الذوق، تبغي ديري 6 تبغي ديري plus. وتقعدي تلاخري فيه حتى لي يذوب كاع هذاك الفرماج، يليق يذوب كاع ما يوليش يبان. وتقعدي غير تحركي ما تحبسيش كاع تحرك. هاواليك الفرماج داب كاع. درت له المعدنوس بعد اللي شللته وقطعته رقيق رقيق على حساب الذوق. المعدنوس دي وجيبي. ومن بعد درت 3 حبات بيض. انا درت في رطل ال viande hachée تاع الدجاج، اللحم تاع الدجاج درت 3 حبات. ضربيهم مليح ب un fouet ولا فرشيطه. وقيسيهم على هذاك الدجاج وقعدي تحركي، ما تخليوش ينشف ينشف، الا تخليه شوية مشمخ. هواليك من بعد اللي ينشف ما تخليش ينشف مليح باش يجيكم شباب، خليه شوية مشمخ، خليه يبرد مليح مليح. وتروحي تجيبي الورقة تاع الديور. هاي الورقة تاع الديور. هواليك الورقة تاع الديور، ديري شوية la farce تاع الدجاج وديريه رقيق، bon ماشي رقيق، ديريه طويل. عارفي روحك. وكي تبداي تلوي لوي وزيري لوي وزيري باش يجيك مدور. وحتى كملت درت معكم حبه الاولى وحبه الزوجة. هواليك من بعد كاع اللي درتهم غادي نجيب مقيله، ديري فيها ما تكثريش الزيت، راني دايرة فيها 4 مغارف زيت. وكي ينشف لك بداي تزيدي غير بالمغرف، ما تكثريش الزيت باش ما يضركمش. هاواليك ابداي تقلي ابداي تقلي ابداي تقلي. النار لازم شوية تزيدي لها. وهاواليك من بعد اللي قليتو هاواليك شوفوا كي جا بوراك 100% جزائري. وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وما تنساوش الاشتراك. وبسلامه. زوقته بالليم، البوراك يتبع الليم، تعصر عليه الليم وتاكليه. وبسلامه.